وين نمت امبارح؟ عند رفيقتي. مين رفيقتك؟ نهاد. وين ساكنة؟ اللاذقية. شوفي هالمرة إذا بتطلعي كذابة بتذبحك بدياتي، فهماني؟ لا يا أمي نمت عندها. ولك لبقى تحلفي فيه، لبقى. رفيقتك وين ساكنة باللاذقية؟ ساكنة بعرف وين، بس بعرف روح لعندها. اطبخ، جهزي لي ثيابي، بدي انزل على اللاذقية انا وهالكذابة. شوفي باللاذقية امي. بدي روح شوف اذا هالكذابة نامت عند الجماعة اللي ما تقول عني. حاضر. ولك يلعن ابو هالعيشة، ولك يلعن ابو هالعيشة، ولك يلعن ابو هالعيشة، يلعن ابو هالعيشة، كل اختين انضرب، ولك يلعن ابو هالعيشة، ولك انتو اهل انتو، ولك انتو اهل، بالله بتخلوا الواحد يفكر ينتحر، ايه بالله. ولك انتحري، يلا انتحري، بركي بينضف هالبيت منك، ولا قلي ما رح انطرك لتنتحري، انا بدي اقتلك بدياتي. ويلك ويلك اذا بتطلعي كذابة هالمرة، ويلك مني. ولك ايه، ولك ايه ما اكذب، انا ما نمت عند رفيقتي، ما نمت عندها. وين نمتي وليك؟ نمت عند بو شاهين. عند بو شاهين؟ ايه، ما كنت بعرف حدا، وين بدي نام؟ بالشارع. شحار جبت أنا، شحار جبت أنا.